في زاوية منسية من شمال أوروبا، حيث يهمس صمت المياه المتجمدة بأسرار عتيقة، وتحمل الرياح أصداء أرض صاغتها الشجاعة والزمن. هناك مملكة من الجمال الجامح. الدنمارك مملكة العجائب، مكان ترقص فيه الطبيعة مع التاريخ، حيث تشق المضايق الأرض كندوب لعمالقة، وتنبثق الجزر من البحر كجواهر مفقودة من أسطورة قديمة. تخيل مكانا يبدو فيه الزمن منحنيا، معلقا بين الماضي والحاضر، جبال نحتت بأيد إلهية ترتفع في وجه السماء، وأمواج ترقص برية في رقصة أبدية مع الساحل، أرض تهمس فيها الطبيعة بأسرار قديمة، وتعلم الإنسان بتواضع أن يصغي. استعد، فالدنمارك على وشك أن تكشف عن عجائبها واحدة تلو الأخرى، في رحلة ستوقظ روحك. في هذا الوثائقي سنغوص في 10 عجائب تكشف عن روح هذه الأمة الفريدة، من المنحدرات البيضاء التي تتحدى السماء إلى القلاع التي تحفظ أساطير الملوك والمحاربين، إرث نحت بدقة الخالق ونفس الأبدية. ليست هذه مجرد رحلة، بل أوديسة حسية. الدنمارك أكثر من مجرد بلد، إنها 406 جزيرة موصولة بمياه هادئة، مكان يهمس فيه الماضي في كل موجة، وجمال الطبيعة يدعوك للتوقف والتأمل والإحساس. من صمت المنحدرات البيضاء إلى هدير أمواج بحر الشمال، كل زاوية من هذا البلد تحمل قصة أو فضولا أو لغزا. هل فكرت يوما ما الذي يجعل مكانا ما فريدا لهذه الدرجة، ساحرا بهذا الشكل؟ منذ أكثر من 1000 عام أبحر الفايكنج في هذه المياه، وشكلوا أمة توازن اليوم بين التقاليد والحداثة بنعمة تكاد تكون سماوية. الدنمارك شهادة على الإبداع الإلهي، مسرح خلقت فيه الطبيعة والإنسان شيئا ساميا. وأنت، هل أنت مستعد للسير في هذه الأرض؟ سوف نأخذك عبر 10 وجهات تعرف هذا المملكة الشمالية، كل واحدة منها أكثر إثارة من الأخرى، من الجزر النائية إلى المدن النابضة بالحياة. استعد لتضيع في مناظر تتحدى حدود الخيال. قبل أن نكمل، تحقق مما إذا كنت مشتركا في القناة، لأن هذه الرحلة بدأت للتو، ولن ترغب في تفويت ما ينتظرك. لكن انتظر، هناك أمر يجب أن تعرفه قبل أن نغوص عميقا. وجهتنا الأولى مكان يبدو فيه أن السماء تلامس الأرض، حيث ترتفع المنحدرات كحراس لعالم منسي. ترى ماذا تخفي جزر الفارو في ضبابها؟ ابق معنا، فالجواب على بعد خطوة واحدة فقط، وسيتركك بلا أنفاس. جزر فارو، مملكة المنحدرات والأسرار البرية. في أقصى شمال المحيط الأطلسي، حيث تقطع الرياح كأنها شفرات من حكاية قديمة، يظهر أرخبيل ضائعا في الزمن. جزر فارو ملاذ من الجمال الخام، نحته غضب وصبر الخالق. 18 جزيرة بركانية ترتفع من البحر كحراس لمملكة منسية، جبال ترتقي نحو السماء، مغطاة بغطاء أخضر نابض بالحياة،
كأنه ينبض بروح الأرض نفسها. هنا الصمت هو نشيد لا يكسره سوى هدير الأمواج وصراخ طيور البحر، آلاف منها تستوطن المنحدرات التي تهوي مباشرة في مياه المحيط المتجمدة. هل تخيلت يوما مكانا تحكم فيه الطبيعة دون منازع، ويكون الإنسان فيه مجرد زائر متواضع أمام هذا العظم؟ جزر فارو هي هذا المكان، ملاذ غير مس وسر يحتفظ به البحر. تقع بين أيسلندا والنرويج وتتبع الدنمارك، لكنها تملك هوية خاصة وتأوي فقط 54,000 روح، شعب يعيش في تناغم مع القوة الجامحة التي تحيط به. العاصمة تورشافن بوابة إلى هذا العالم، منازل ملونة منتثرة كأنها ضربات فرشاة فنان على طول ميناء، حيث لا يزال الماضي الفايكنجي يهمس في الحجارة والرياح. لكن ما بعد المدينة تكمن السحر الحقيقي، منحدرات فيستمانا التي ترتفع لأكثر من 600 متر، عملاق طبيعي نحته نفس الزمن الإلهي عبر آلاف السنين. فكر في ذلك، صخور تتحدى الجاذبية، كهوف بحرية مخفية في قاعدة هذه الجدران، متاهة من الظلال والأصداء، حيث يغني البحر أغنيته الأبدية. والطيور، طيور البفن بمنقارها الملون، وطيور النورس ذات الأرجل الثلاثية، سيدات السماء، أكثر من 300 نوع. تحول هذه الجزر إلى جنة طائرة، عرض يبهر العيون. هل سمعت من قبل عن باينسفورث؟ منحدر ضخم بارتفاع 470 متراً، عملاق يواجه المحيط الأطلسي دون أن يتراجع أبداً، شاهد على القوة الخام التي شكلت هذا الأرخبيل. وماذا عن ميكينيس، الجزيرة الغربية الأبعد، ملاذ للوحدة، حيث يقف منار وحيد على حافة العالم يهدي البحارة كحارس لأسرار قديمة. هنا الطقس هو المايسترو، عواصف تجتاح الأرض، ضباب يلف الجبال، حجاب من الغموض يجعل كل منظر هدية نادرة وسريعة الزوال. والشلالات، شلال مولافوسور أحدها ينهار من منحدر مباشرة إلى البحر، شلال فضي يبدو كأنه يتحدى قوانين الأرض، نفحة حياة وسط الفوضى. تخيل صوت هذا الماء ينزل حرا ليلتقي بالمحيط، سيمفونية برية تتردد في الصخور وتجعل القلب يتوقف أمام هذا الكمال. هل كنت تعلم أن جزر فارو هي من الأماكن القليلة في العالم حيث تفوق عدد الخراف البشر؟ أكثر من 70,000 منها ترعى بحرية، رمز للبساطة في مشهد يأسر الأنفاس. وهذه الخراف بصوفها الذي نسجه الريح والمطر ليست مجرد رقم،
إنها جزء من روح فارو، رابط مع الأرض التي تغذي هذا الشعب. الثقافة المحلية صدى للماضي، اللغة الفاروية، أغاني تتحدث عن البحار والجبال، شعب يحمل في عروقه صلابة من يعيش على حافة الطبيعة البرية. وماذا عن الطعام؟ أسماك طازجة تجففها الرياح، لحم خروف، نكهات تحكي قصة، أرض تعيش مما تمنحه الجبال والبحر. جرب سكيربتشوت، لحم خروف مجفف في الهواء الطلق، نكهة قوية، هدية من التقاليد، تجمع الأجيال في كل قضمة. انظر إلى السماء في الليالي الصافية، ترقص الشفق القطبي، لوحة فنية حية. ستار من الضوء رسمه الخالق فوق هذا الركن البعيد، هدية لمن يجرؤ على الوصول. وفي القرى منازل بأسطح من العشب مغطاة بالأعشاب، تبدو كأنها تنبت من الأرض، شهادة حية على كيف ينحني الإنسان لإرادة الطبيعة. فكر في الأساطير عن عمالقة شكلوا هذه الجزر وتروجوا يسكنون الظلال، حكايات يهمس بها الريح، تعطي الحياة للصخور وتسحر من يستمع إليها. والبحر، دائما البحر حارس شرس يحيط بهذه الأراضي، أمواجه تروي أسرارا عن غرقى وأبطال ضائعين في ضباب الزمن. هل شعرت بهذا من قبل؟ إحساس بأنك على الحافة، حيث ينتهي العالم المألوف ويبدأ شيء أعظم، نداء يتردد في أعماق الروح. جزر فارو ليست مجرد وجهة، إنها حالة ذهنية، مكان ينحني فيه الزمن ليتشكل حسب المنحدرات والرياح وإرادة الإله. وأثناء تأملك في عظمة هذا الأرخبيل، دعوة، اضغط إعجابا إذا لامس هذا المكان روحك، لأنه ما زال هناك المزيد قادم. لكن الآن تخيل أن تستبدل هدير البحر بنبض مدينة تلتقي فيها الحكاية بالمستقبل. ماذا تخفي كوبنهاجن، جوهرة الدنمارك، لتكشفه لنا؟ كوبنهاجن، الجوهرة التي يلتقي فيها الماضي والمستقبل. مرحبا بكم في كوبنهاجن، قلب الدنمارك النابض، مدينة تتنفس التاريخ لكنها ترقص على إيقاع الحداثة، حيث تروي كل زاوية وكل قناة ملحمة عمرها قرون. انظر من حولك، ميناء نيهافن بواجهاته الملونة ينعكس على المياه الهادئة بطاقة بريدية حية، كانت موطنا للبحارة واليوم تأسر أنظار العالم. هل كنت تعلم أن كوبنهاجن ولدت كقرية صيد صغيرة في القرن العاشر؟ بداية متواضعة، تحولت إلى عاصمة
لمملكة من أمجاد الفايكنج. وقصر روزنبورغ كنز في قلب المدينة يحفظ جواهر التاج، آثار لملوك وملكات حكموا بأيد راسخة تحت نظرة الخالق. امشي في حدائقه حيث يمتزج عبق الزهور بأصداء الماضي. توقف في الزمن حيث يعانق الأخضر التاريخ وتجد الروح راحة. لكن كوبنهاجن لا تعيش فقط على الذكريات، إنها المدينة الأكثر خضرة في العالم. دراجات تعبر الجسور، ألواح شمسية تلمع تحت الشمس، مستقبل مستدام ولد من رؤية الحاضر. البرج الدائري رون تورن يرتفع كمنارة للمعرفة، بني في القرن ال17 لمراقبة النجوم، تحية لفضول الإنسان تحت سماء رسمها الخالق. اصعد ميبي 9 أمتار، منحدر حلزوني بدون درجات، ومن القمة تتجلى كوبنهاجن، فسيفساء من الأسطح والبحر في الأفق. والحورية الصغيرة جالسة على طرف الميناء، تمثال متواضع استوحي من هانس كريستيان أندرسن، تنظر إلى الأفق كرمز للأحلام التي تعبر الأجيال. هل سمعت عن تيفولي؟ مدينة ملاهٍ مفتوحة منذ عام 1843، أضواء تلمع في الليل، ضحكات تتردد، بوابة إلى الفرح في قلب المدينة. وماذا عن الطعام؟ كوبنهاجن وليمة من سمور برود، الخبز المفتوح بنكهات البحر، إلى أطباق حاصلة على نجوم ميشلان، مطبخ يحتفل بالأرض وبمياهها المحيطة. تجول في إسترويت، إحدى أطول شوارع المشاة في أوروبا، متاجر، فنانون، نبض حياة، حيث يلتقي الماضي التجاري بالحاضر النابض. والقنوات تخترق المدينة كعروق، قوارب تنساب، رقصة مائية تذكر بأيام كان فيها البحر طريق أمة ملاحة. انظروا إلى كريستيانسبورغ، القصر الذي يحتضن البرلمان، قلعة من السلطة لكنها أيضا من الجمال، بصالات ذهبية تعكس عظمة، أمة بأكملها. وكنيسة الرخام بقبتها المهيبة، هدية من الخالق، منحوتة من الحجر، ترتفع إلى السماء كنشيد أبدي للإيمان والفن. فكر في صوت الأجراس يتردد في الشوارع، نداء يعبر القرون يوحد الناس في لحظة من الصمت والخشوع.
وأمالينبورغ المقر الملكي، 4 قصور متناظرة يحرسها جنود، بزي يشبه قصص الخيال، عرض يومي لتقاليد حية. هل شعرت بهذا من قبل؟ توازن مثالي بين القديم والجديد. كوبنهاجن مرآة تعكس الماضي وتسقط المستقبل. وفي ليالي الشتاء ترقص أضواء المدينة فوق الثلوج، عرض من الدفء الإنساني وسط البرد، دعوة للحلم. انظروا إلى أوريسند، الجسر الذي يربط الدنمارك بالسويد، إنجاز من عبقرية الإنسان، يخترق البحر، يربط الأمم ويوسع الآفاق. وحي كريستيانيا، واحة من الحرية، ألوان، فن، عالم مختلف حيث تنحني القوانين وتزدهر الإبداع. فكر في هذا، مدينة تنبض بطاقة 1000 عام، لكنها تنظر إلى الغد بعيون الأمل وأيد تبني. وأثناء تجولك في هذه الشوارع التي تنبض بالتاريخ، ما رأيك أن تترك تعليقاً بما أسر قلبك هنا؟ كوبنهاجن تستحق أن تروى. لكن انتظر، الرحلة لم تنتهي. تخيل أن تستبدل نبض المدينة بمنحدرات بيضاء تتحدى البحر. ماذا تخبئ مونس كلينت في جزيرة مون في أعماقها؟ لنكتشف سوياً. مونز كلينت، جزيرة مون، الهاويات البيضاء للدنمارك. على الساحل الشرقي للدنمارك تظهر جزيرة مون، قطعة أرض هادئة، لكن في قلبها مونز كلينت، منحدرات بيضاء تتحدى البحر، عملاق من الطباشير والغموض. تخيل هذا، 300 متر من المنحدرات ترتفع كأنها جدران بيضاء كالثلج، نحتت بيد الخالق على مدى ملايين السنين، شهادة على الزمن العميق. انزل 397 درجة حتى القاعدة، حيث يلتقي البحر بالطباشير. أمواج تلعق الصخر تحمل قطعا من التاريخ نحو أعماق البلطيق. هل كنت تعلم أن هذه المنحدرات مصنوعة من بقايا أحفورية لكائنات بحرية؟ مقبرة لعصور غابرة، كل طبقة فيها تروي ملحمة لعالم غارق. امبش على الشاطئ وابحث عن حجارة الكهرمان، جواهر ذهبية محبوسة في الطباشير كدموع من الماضي، أسرها ضوء الشمس. انظر
تنظر إلى الأعلى، أشجار تتدلى على الحافة، جذورها مكشوفة، توازن هش بين الأرض والهاوية، مشهد من الصمود أمام الريح والبحر. والصمت هنا يكاد يكون مقدساً، لا يقطعه سوى صوت الأمواج وغناء الطيور البعيد، ملاذ تجد فيه الروح، سلاماً في رحابة الكون. وفي القمة مركز جيو سنتر يكشف أسرار هذه المنحدرات، بوابة إلى الماضي بأحفوريات عمرها 70 مليون سنة، دليل على الرقصة البطيئة بين الأرض والبحر. هل شعرت بهذا من قبل؟ الإحساس بلمس الأبدية، أن تخطو على أرض انحنى فيها الزمن وكتبت الطبيعة رسالة بالحجر الأبيض. وفي غابات الجزيرة بلوطات عتيقة وحقول من السحالب النادرة، تناقض ناعم مع القوة الجامحة للمنحدرات في الأفق. يحل الليل وتتلألأ المنحدرات تحت ضوء القمر، منارة طبيعية توجه الأبصار وتوقظ الخيال. فكر في هذا، مكان تتحدث فيه الأرض، ليس بالكلمات بل بطبقات الطباشير وهمسات البحر، قصة لا تنتهي. وأثناء تأملك في هاويات مونز كلينت، تأكد أنك مشترك بالقناة، لأن هذه الرحلة لا تزال تحمل الكثير لتكشفه. لكن الآن تخيل أن تستبدل هذه المنحدرات بمدينة للثقافة والابتكار. ماذا تخفي آرهوس، الجوهرة التالية في الدنمارك، في شوارعها؟ آرهوس، مهد الثقافة والابتكار. مرحبا بكم في آرهوس، ثاني أكبر مدينة في الدنمارك، بوتقة من التاريخ، حيث يهمس الماضي في الحجارة ويضيء المستقبل في عقول شعب مبدع. انظر إلى الأفق، كاتدرائية آرهوس ببرجها الذي يبلغ 93 متراً، منارة قوطية بنيت في القرن ال13، نشيد حجري لعبقرية الخالق. تجول في الحي اللاتيني، شوارع ضيقة، بيوت نصف خشبية، صدى للعصور الوسطى، حيث تخبئ كل زاوية جزءاً من روح الفايكنج. وآروس، متحف الفن، جوهرة حديثة يتوجها قوس قزح بانورامي، تمشي داخله بين الألوان وترى العالم بنور جديد. هل كنت تعلم أن آرهوس هي عاصمة الثقافة الأوروبية؟ لقب مستحق، بمهرجانات تملأ الشوارع ومتاحف تروي حكايات عن شعب لا يهدأ. تجول في دننغاميليبي، متحف في الهواء الطلق، قرى أعيد بناؤها،
من القرن ال17 إلى ال19 حيث توقف الزمن ويحيا الماضي من جديد. والميناء سيمفونية من الأشرعة والفولاذ، سفن تعبر البحر، ومبان مستقبلية مثل الآيسبرغ تعكس الجرأة لمدينة لا تتوقف. اشتم رائحة البحر ممتزجة برائحة الخبز الطازج. أسواق محلية، تقدم نكهات يوتلاند، وليمة بسيطة تدفئ الروح. والحديقة النباتية، واحة خضراء، موطن لنباتات نادرة، وقبة استوائية حيث يلتقي دفء الجنوب ببرد الشمال. هل تخيلت يوما مدينة توازن بين التقاليد والابتكار؟ آرهوس هي كذلك، مسرح يلهم فيه الأمس يوم الغد. وفي ليالي الصيف يشق نهر آرهوس المدينة، أضواء ترقص على الماء، عرض هادئ يدعو للتأمل. فكر في هذا، مكان تنبض فيه الثقافة، ليس فقط في المعارض بل في الشوارع وفي الابتسامات وفي طاقة من يعيش هنا. وأثناء غوصك في روح آرهوس النابضة، اضغط إعجاباً، إن أسرتك هذه المدينة، فالرحلة لم تنتهي بعد. لكن الآن تخيل أن تستبدل هذه الطاقة الحضرية بنقطة يلتقي فيها بحران. ماذا تخبئ سكاين في أقصى الشمال لتعلمنا إياه؟ سكاين حيث يلتقي بحران. في أقصى شمال الدنمارك تظهر سكاين، مكان يتوقف فيه الزمن، حيث يصطدم بحر الشمال وبحر البلطيق في عناق أبدي، مشهد من القوة والجمال. تخيل هذا جرينن، طرف شبه الجزيرة، حيث تخطو على الرمال وترى المياه تتصادم، مبارزة من الأمواج تحت أنظار الخالق. هنا السماء واسعة، مرسومة بألوان تتغير وفقا لنزوات الرياح، آفق لا نهاية لها، يدعو العيون للتيه في الاتساع. هل كنت تعلم أن سكاين هي موطن الضوء الذهبي؟ فنانون من القرن ال19 جاءوا لالتقاط هذا الوهج، درجة لونية فريدة تغمر الكثبان والبحر. تجول في المدينة، منازل صفراء بأسقف حمراء، قرية صيد تحتفظ بالبساطة وروح شعب البحر.
وكنيسة غارقة طمرتها الكثبان، لم تبق إلا برجها كصرخة من الماضي في وجه قوة الطبيعة التي تستعيد أرضها. أشعر بالرياح المحملة بالملح والتاريخ نسيم نحت هذه الأراضي البرية ومنح سكاين طابعها الذي لا يروض. والميناء مليء بالقوارب الملونة، نبض من الحياة، حيث تختلط رائحة السمك الطازج بصوت النوارس، نشيد لعمل البحر. هل سمعت يوما عن منارة سكاين، حارسة رمادية بنيت عام 1858 تهدي البحارة في رقصة المياه الخطرة؟ وعلى الشواطئ تغني الكثبان، تحركها الرياح وهمساتها تبوح بأسرار من زمن كان فيه البحر ملكا وسيدا. انظر إلى السماء عند الغروب، درجات من الذهب والنار تلون الأفق، هدية عابرة تقدمها سكاين لمن يتأملها. فكر في هذا، مكان تكتب فيه الطبيعة قصتها الخاصة، في كل موجة وفي كل حبة رمل شهادة حية. وأثناء تأملك في سحر سكاين، لماذا لا تترك تعليقا بما لمس قلبك هنا؟ فهذا المكان يستحق أن يسمع صداه. لكن الآن تخيل أن تستبدل لقاء البحار بكثبان ترحل كالأشباح. ماذا تخفي رابيرغ ميلا في اتساع الدنمارك لتظهره لنا؟ تدير رابيرغ ميلا، الكثبان المتنقلة في الدنمارك. في شبه جزيرة يوتلاند تظهر رابيرغ ميلا، صحراء حية، كثبان ترقص مع الرياح، بحر من الرمال في قلب الدنمارك الأخضر. ظاهرة من صنع الرياح بارتفاع 40 مترا، كثبان تتحرك حتى 18 مترا في السنة، عرض متنقلا نحت بأنفاس الخالق. تجول في هذا المحيط الذهبي حيث يسود الصمت، لا يقطعه إلا همس الرمال، سيمفونية خفية تتردد في الاتساع. هل كنت تعلم أن رابيرغ ميلا هي أكبر كثيب رملي متنقل في شمال أوروبا،
عملاق لا يهدأ، يبتلع الغابات ويعيد تشكيل الأرض. انظر من حولك، السماء تلامس الأفق، فراغ يسحر البصر، حيث ترسم الرياح أشكالا وتغني الرمال تحت الأقدام العارية. والماضي هنا مدفون تحت الرمال، مزارع وقرى طمرها الزمن عبر القرون، تذكار للقوة التي تملكها الطبيعة. أشعر بالرمال تحت قدميك، ناعمة كالغبار، صيغة بواسطة بحر الشمال وجلبتها الرياح، دورة أبدية تتحدى الزمن. هل تخيلت يوما مكانا تعيش فيه الأرض؟ رابيرج ميله هي ذلك، كائن رملي حي يتنفس ويتحرك بلا نهاية. وعلى الأطراف تصارع أشجار الصنوبر للبقاء، حراس خضر ضد الزحف الذهبي، تناقض يبهر ويثير التأمل. الضوء هنا يتغير مع النهار، من ذهب الفجر إلى فضة الغروب، مسرح طبيعي مرسوم بعناية إلهية. فكر في هذا، صحراء لا تتوقف، قوة تتقدم بلا عجلة لكن بثبات، شهادة على صبر الأرض. وأثناء تأملك في هذه الكثبان الرحالة، اضغط إعجاباً. إن كان هذا المكان قد أسرك، فالدنمارك ما زالت تخفي المزيد. لكن الآن تخيل أن تستبدل الرمال المتحركة بساحل لا يروض، لنكتشف معا ماذا تخبئ السواحل الدنماركية بأمواجها المتوحشة لنا. الساحل الدنماركي، الرقصة البرية للأمواج. مد بصرك على طول الساحل الدنماركي، أكثر من 7000 كيلومتر من الشواطئ التي لا تروض، حيث يزأر بحر الشمال وتصمد الأرض في صراع أبدي. تخيل هذا، شواطئ تمتد إلى ما لا نهاية، كثبان نحتتها الرياح، وأمواج تضرب بعنف، مسرح حي رسمه الخالق. هنا البحر هو الملك، مياهه المتجمدة تحمل قصص الفايكنج وأسرار السفن الغارقة الضائعة في الأعماق تحت سماء لا تهدأ. هل سمعت من قبل عن لوكن؟
قرية على الساحل الغربي تنهض فيها تحصينات الحرب العالمية الثانية من تحت الرمال كأشباح من زمن مظلم. تجول بين كثبان هفيد سانده، ملاذ من الصمت تهمس فيه الرياح، ويرسم البحر خطوطا على الرمال البيضاء. ومنارة روبجير كنودي التي تبتلعها الرمال برج يقاوم. تقدم الكثبان رمز للصمود في رقصة الزمن. استشعر الملح في الهواء رائحة المحيط ممتزجة بصيحات النوارس. نشيد بري يتردد عبر الساحل ويوقظ الحواس. هل كنت تعلم أن البحر هنا هو من يشكل اليابسة؟ جزر تولد وتختفي، كثبان تتنقل، دورة خلق لا تتوقف أبداً. وعلى شواطئ كليت مولر المعروفة باسم هاواي الباردة يتحدى راكبو الأمواج المياه رقصة بشرية مع القوة العنيفة لبحر الشمال. انظر إلى الأفق حيث تغرب الشمس في البحر، تلون السماء بالنار، وداع يومي يترك الروح في صمت. الساحل الدنماركي هو فعلا كائن حي يتنفس مع المد ويغني مع الرياح، شهادة على القوة التي وهبها الخالق للبحر. وأثناء تأملك في هذا الساحل الجامح تأكد من اشتراكك في القناة، لأن هذه الرحلة لا تزال تحمل الكثير لتكشفه. لكن الآن وجهتنا القادمة تنقلك من هذه الأمواج العاتية إلى قرية قديمة وبحر من الطين. ماذا تخفي ريبة وحديقة وتن البحرية الوطنية لتروي لنا؟ ريبة وحديقة بحر فادن الوطنية، التاريخ في الوحل. مرحبا بكم في ريبة. أقدم مدينة في الدنمارك تأسست في القرن الثامن، حيث يتنفس الماضي في شوارعها المرصوفة بالحصى وفي همسات النهر. انظروا إلى كاتدرائية ريبة، قلعة من الطوب بنيت قبل 900 عام. برجها يراقب الزمن، علامة من الخالق على أرض الفايكنج. تجول في وسط المدينة، منازل مائلة بنمط نصف خشبي، قرية متجمدة في الزمن، حيث لا يزال صدى التجار يرقص في الظلال.
هل كنت تعلم أن ريبة كانت ميناء فايكنجيا، مركزا للثروات جاء فيه العالم مع البحر ورحل بالقصص نحو أراضٍ بعيدة؟ وبجانبها حديقة بحر فادن الوطنية، بحر من الوحل ينكشف عند انخفاض المد، صحراء رطبة مليئة بالحياة الخفية. تخيل هذا، آلاف من الطيور المهاجرة، الكراكي والحدأة البحرية، تلون السماء، باليه طائر فوق مرآة الطين. أشعر بالأرض تحت قدميك، طين يحتفظ بأحافير وأسرار من العصور، سجادة حية يلتقي فيها البحر بالأرض في صمت. هل سمعت من قبل عن البحر الأسود؟ هنا يتراجع المد ويترك طريقا لتمشي حيث نام المحيط لحظة من الزمن. والجزر ماندو وفانو ملاذات في الوحل، حيث تغني الرياح وتسود البساطة بين الكثبان والمنازل. تخيل أن هذا هو المكان الحقيقي الذي تمتزج فيه التاريخ بالطبيعة. ريبه تحفظ الماضي، وفاد تكشف رقصة المد والجزر. وأثناء تأملك في هذه الأرض من الطين والحجر، اضغط إعجاباً. إن أسرك هذا المكان، فالرحلة لا تزال مستمرة. لكن الآن تخيل أن تستبدل هذا التاريخ الرطب بشبه جزيرة مترامية. ماذا تخفي غوتلاند بأسرارها البرية لتقدمه لنا؟ غوتلاند، الروح البرية للدنمارك. مرحبا بكم في غوتلاند، شبه الجزيرة التي تمثل قلب الدنمارك القارية. أرض شاسعة نسجت يد الخالق فيها الغابات والكثبان والبحار. تخيل ذلك، حديقة ثاي الوطنية، كثبان تغني للريح وغابات تخفي الأسرار، ملاذ بري على الساحل الغربي. تجول في سيلكيبورغ، بحيرات تعكس السماء وتلال مكسوة بالخضرة، واحة هادئة تتنفس فيها الطبيعة في كل ورقة وكل موجة. هل كنت تعلم أن غوتلاند تضم أقدم نقطة في الدنمارك، قبر إجتفيد من عام 1370 قبل الميلاد، صدى من العصر البرونزي. ويضرب بحر الشمال
الساحل بقوة، أمواج تنحت المنحدرات، وشواطئ ينقل فيها الريح، حكايات عن شعب لا ينكسر. انظر إلى ألبورغ، مدينة نابضة بالحياة، بمينائها وكاتدرائيتها، تقاطع بين الماضي والحداثة على طول مضيق ليم. وفي الداخل حقول ذهبية، مزارع تغذي الأرض، وطواحين تدور كأنها حراس الزمن في هدوء مهيب. هل شعرت بذلك؟ قوة أرض تنبض بين البحر والسماء، غوتلاند فسيفساء، من جمال خام وذاكرة حية. وغروب الشمس هنا يصبغ الأفق بالنار فوق الكثبان والغابات، وداع يومي يدفئ الروح ويصمت القلب. عباها جزيرة تحفظ جوهر الدنمارك، برية وهادئة، هدية من الخالق لمن يجرؤ على الاستكشاف. وأثناء تأملك في اتساع غوتلاند، تأكد أنك مشترك في القناة، فالمغامرة هذه ما زالت تحمل الكثير لتكشفه. والآن حان وقت استبدال هذه البرية بجزيرة من القلاع والتاريخ. ماذا تخبئ لنا جزيرة زيلاندا من كنوزها لتقدمها لنا؟ جزيرة زيلاندا، القلب التاريخي للدنمارك. مرحبا بكم في جزيرة زيلاندا، مهد الدنمارك، أكبر جزيرة وأكثرها اكتظاظا بالسكان في البلاد. تضم أكثر من 25% من سكان الدنمارك، وفيها قلاع وغابات نسجت بيد الخالق. وهنا يظهر قلعة كرونبورغ في هلسنغور، أحد مواقع التراث العالمي لليونسكو، مسرح لكثير من عروض هاملت، المأساة الشهيرة لشكسبير، حصن حقيقي على شاطئ البحر يحفظ قرونا من المجد. تجول في روسكيلدا، العاصمة الفايكنجية القديمة، تضم كاتدرائيتها ملوكا، قبر حجري يرقد فيه الماضي تحت ثقل التاريخ. هل كنت تعلم أن هنا متحف السفن الفايكنجية يحفظ سفنا عمرها 1000 عام سحبت من المضائق، كنوز تهمس بأصوات ملاحين عبروا المحيطات. وقلعة فريدريكسبورغ في هيليرود،
قصر فوق البحيرات بأبراج تلامس السماء، انعكاس للملكية في مياه هادئة. انظروا إلى غابات غريبسكوف، بلوط قديم ومسارات تهمس، ملاذ أخضر تحكم فيه الطبيعة. اشعر بالرياح في تيسفيلد، شواطئ ذات رمال ناعمة، وبحر البلطيق الذي يغسل الساحل، نسمة حرية حقيقية على حافة الجزيرة. هل تخيلت يوما أرضا تجمع بين ثقل التاريخ وخفة الطبيعة؟ زيلندا هي كذلك، توازن إلهي حقيقي. وفي القرى بيوت بأسقف حمراء، حقول تمتد حتى الأفق، دعوة للسكينة حيث يتباطأ الزمن وتتنفس الروح. فكر في هذا، جزيرة تحمل جوهر الدنمارك، من القلاع إلى الغابات، إرث حية نحت بيد الخالق. وأثناء تأملك في كنوز زيلندا، اترك تعليقا بما لمسك في هذا المكان. أكثر من مجرد وجهة، الدنمارك هي دعوة لترى العالم بمنظور فريد، حيث تتحدى المنحدرات السماء وتنضح المدن بالتاريخ وتكشف الطبيعة، عظمة الخلق الحقيقية. كل قلعة وكثيب موجة تحكي قصة عن التوازن والإبداع والصلة بالخالق. إذا أسرتك الدنمارك، فتخيل ما ينتظرك لاحقا: قمم ثلجية تهمس بالأسرار، وبحيرات تخفي ألغازا أبدية. هذه هي سويسرا على شاشتك الآن. اضغط الآن لاكتشاف 10 عجائب خفية في سويسرا، واكتشف أعمق أسرار أوروبا المحفوظة. تابعنا واكتشف الروعة حول العالم. إلى اللقاء، ونراكم في الرحلة القادمة.